شكرا على شريحة الموبايل. عم نقول فضلتي على راسنا آنسة جوري بشريحة الموبايل. شكرا. انت هي الطريقة اللي علموكي تحكي فيها مع الناس؟ بالله مو عاجبتك طريقتي؟ اتفضلي ربيني. طبعا بربيكي، إذا أمك ما عرفت تربيكي. لا جيبي سيرة أمي على لسانك. ولك أمهات العالم كلها بتتشبه بأمي، عم تفهمي؟ معك حق، اسأليني إلي. هاي شريحتك، ما بدي اياها. انت فعلا مانك مرباية.